لي زامي كي دايرين لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. مرحبا بكم في فيديو ثاني ديال براند بادي ووركس اللي كنا بدينا ووريتكم فيه لي برودوي لي سبراي اي لي جيل دوش. الوغ اليوم غادي ندير التتمه ديال لا فيديو اللي كنت وعدتكم بها. وبالنسبه للناس اللي ما شافوش ما وراء الكواليس عندي في انستغرام، فوالا الانستغرام ديالي الا بغيتو تابوناو كوم حتى هو حطيت فيه لي ميور برودوي اللي وريت بطبيعه الحال في لا فيديو، ولكن اون بريف في لي ستوري سور انستغرام. قبل ما نبدا لا فيديو ديال اليوم لي برودوي اللي قلت لكم غادي نوريكم، بغيت نوريكم واحد لو برودوي اللي الصراحه جو تروف كي لي سوبر افيكاس، هو اكسفوليون ديال لي بيي. فوالا كيفاش الباكيجينغ ديالو. الوغ هذا الا لقيتوه جوست فونس، جوست خذوه. انا من عندي كنقول لكم افيك لي زيو فيرمي، جوست خذوه. كيفاش كيكون من الداخل، فوالا كيفاش داير من الداخل. هو عباره عن تقشيره، من تقشيره كبيره. مي كيفاش كيتلبس عندكم هنايا مقص باش كيتحل. اي ابري ما كيتحل كتخشيو رجليكم. فوالا كاين هنايا واحد، كاين ليكيد اي كاين واحد بحال ليبونج كتلبسوه وكديروا تقاشر من الفوق باش كتسدوا البلاصه اللي خشيتو رجليكم باش ما يتخواش لو ليكيد وباش كيسخنوا رجليكم. فوالا راهم دايرين هنايا كيفاش كيدار. ابري كتخليوه لمده ديال 90 دقيقه، لا اكثر ولا اقل. الا بغيتو يكون افيكاس لا اكثر باش ما يحرقش لكم رجليكم. من بعد كتحيدوا التقاشر وكتشللوا رجليكم بالماء دافي، ديروا شي كريم لرجليكم داتسيت، كتنشفوهم مزيان وكتنعسوا. ما كيبانش لكم المفعول ديالو في النهار الاول ولا في النهار الثالث، ولكن من بعد اسبوع كيبدا يتقشر رجليك، يعني ديك لا بو مورت اللي كامله كاينه في الرجل كتقشر وكتحيد. بداو بلي برودوي. كنفكر واش ندير لكم لي بوجي ولا ندير لكم لي كريم في الاول. الوغ غادي ندير لكم لي كريم، غادي ندير لكم لي بوجي اي ابري غادي ندير لكم لي ميور كريم دو بور دو كاريتي اللي خديت. الوغ اول كريم خديتها اللي تفرج في لا فيديو اللي قبل كنت درت سبراي وقلت لكم سي لو ميور سبراي. اللي باغ اكزومبل اللي ما تيعجبوش الحلاوه بزاف، ما كيعجبوش لي بارفيوم تقال بزاف، ياخذ هذا سي اونتر لي دو. اي كاول شوا ليكم غادي تاخذوه من هاد لا مارك، غادي تاخذوا هاد السميه لحقاش الي جوست مانيفيك. الوغ الكريم ديالها نفس الريحه مانيفيك اي فيه ultra qualité 24 heures hydratation. et voilà la texture ديالو كيفاش دايره. hydrate vraiment bien la peau. الريحه ديالو ما مجهداش، سبراي مجهد مي هذا الريحه ديالو ما مجهداش بزاف، يعني تقدري ديريه بالليل تناسي ما غاديش تخنقك الريحه. ثاني برودوي اللي كنت قلت لكم خديته بور ما كوبين اي لا كريم ديالو. لا كيفاش كيهيدراتي بيان، واللون ديالو صفر بارابور على الاخر، سي سا ديبون لا كولور باسكو لي لاتي برون اي الترا كاريتي. حتى هو جيم بيان. او ديبي ما كانش عاجبني، mais d'abord il est un petit peu sucré, mais il est bien. C'est vraiment, je trouve que ça hydrate plus que هذا ultra carité. mais bon les nouveautés ديالهم جاوني بحال فيهم les beurres de karité, les huiles اكثر من القدام. je trouve que la qualité ديالهم est beaucoup mieux. alors voilà هاد les deux aussi. خديت الميني فورما ديال into the night اللي قلت لكم كلاسيك. تقدروا ديروها في اي وقت، تقدروا ما ديروها الا كنتو خارجين بلاصه البارفيوم، تقدروا تخلطوها مع البارفيوم ديالك. ديرها بحال بلاك اوبيوم كلاسيك مانيفيك. هادو ان فيت هاد لي كريم اللي كنوريكم لي ميور كريم اللي جي اوتيليزي. لو ريست ديال لي كريم ما غاديش نوريه لكم لحقاش il est pas واو. منهم جابانيز فيها لي فلوريتو، بغيت نقول لكم ريحتها اللي سا سون لي فلور اي سا سون ترو دو سكر. لي لوسيون اللي حتى هما دي كريم، ولكن اللي غادي نقول لكم عندكم فين تختاروا ما بين كريم افيك الترا كاريتي ولا لوسيون، فغادي نقول لكم بطبيعه الحال افيك لي زيو فيرمي الكريم ما تاخذوش اللوسيون باسكو سي فريمون لا تيكستور ديالو خفيفه اي كيجيني كو سا هيدرات با بوكو. باغ اكزومبل الا بغيتو شي حاجه اللي بور هيدراتي لا بو فهذا ما غاديش هيدراتي لكم كوم الفو.
juste un petit peu voilà باش تعرفوا لا تكستور ديالو شوف كيفاش خفيفه. كيما زوين مي سا هيدرات با اسي. اي هذا سي بلوسوم كاكتوس. الوغ هذا بريحه الكاكتوس مي صراحه ما عجبنيش. الوغ دو كاكتوس ما فيه حتى ريحه، فيه واحد الريحه ان بي بيزار با ترو واو. سينون لا لوسيون ديال 1000 الي با مال، ما فيهاش ريحه مجهده بحال هاد لا كريم ان ذا ستار. كنبغي نقول لكم لاي وحده اول مره غادي تاخذ لي برودوي ديالهم، عندك اونتر لي دو شوا 1000 ولا Into the Star. C'est les anciennes collections, mais c'est les classiques collections que ça va durer, je pense, des années et des années. C'est les meilleurs parce que الروايح ديالهم مخلطين entre sucré ou normal et ça passe partout. يعني اللي كيعجبو sucré واللي كيعجبو ça passe partout. Alors هاد les deux c'est classique, sauf que هذا c'est un nettoyant pour le corps ولكن en même temps ça hydrate. خديته par erreur parce que سحبني une crème et منين جربته في الدار الصراحه سي ان جيل نيتوايون ولكن سي عباره عن كريم اللي سا هيدرات سوبر بيان فريمون. النهار كنغسل بهذا الكريم كندوش به كنخرج من لو بان ما محتاجاش ندير كريم هيدراتون، سي ديجا بيان هيدراتي. عندي مشكله انا في الروائح، ما كنعرفش نشرح لكم الروائح، مي هذه بحال تقولوا لي ريحه العود، ريحه العود ثقيله بحال الستيل ديال هذا. عندك Into the Night و Into the Star c'est presque le même sauf que هذا il est un petit peu léger par rapport à هذا. C'est ça la différence. Mais sinon عندك les trois ils sont magnifiques. Par exemple باغي تشريو لوالديكم لي بير ديالكم خواتكم دراري زعما ولا ازواجكم. Il y a deux crèmes. Produits Océan et Takewood. ديما ما كنعرفش نطق سميتو. Alors c'est deux crèmes pour hommes. هاد لو كريم سي عباره عن بارفيوم ديال لي زوم. دوك لي بارفيوم اللي كتشموهم بزاف ما عرفتش كيفاش نشرح لكم، مي دوك لي بارفيوم اللي سكري مجهدين واحد شويه. alors c'est celui là بحال Black XS. alors ça sent un petit peu Black XS un petit peu sucré. Sinon هذا c'est plus pour l'hiver. هذا c'est plus pour l'hiver. ديك الريحه اللي كنشموها كتكون un petit peu forte في l'hiver. alors هاد les deux pour hommes c'est les meilleurs. aussi خديت les deux sprays, le spray ديال Océan parce que c'était un coup de cœur, les ça sent super nice. et هذا c'était le cost mais ما عجبنيش لا كريم ديالو كانت un petit peu sucré. alors خديت غير le déodorant mais c'est un combo il est super joli pour un cadeau papa, cadeau mari, cadeau frère. d'abord on va passer les coups de cœur, les scrubs, les gommages. thérapie on reste toujours في aromathérapie eucalyptus واللي زيت اللي فيه بزاف ديال الزيت. il faut bien mélanger bien et الحبيبات ديالو بحال السكر غليظ. سي فريمون فوالا كيفاش الحبيبات ديالو كيفاش دايره لا تيكستور ديالو كيفاش دايره اي فيه الزيت بزاف اللي سا هيدرات بيان لو كور. جوسكا مانون بارفي. سينون كاين هاد الغوماج اللي ديجا بديتو فوالا كيفاش داير. سي اروماثيرابي اوسي لافوند اوسي. سي ان غوماج ولكن فيه الزيت الزيوت الاساسيه ولكن الحبيبات ديالو سوبر رقاق. سا هيدرات اكثر ما اكسفوليون صراحه. جو بريفير صراحه الاخر عليه. et pour les meilleurs beurre crème pour le corps اللي انا je l'utilise surtout في l'hiver اللي كيكون لو كور بشوفاج ناشف بالبرد كيكون لو كور ديالك سوبر ناشف محتاج ليدغاتاسيون. كندير ليهم لو بور او ليو ديال لي كريم اللي كنت وريتكم في الفيديو اللي فات. et parmi هاد les meilleures crèmes نفس la gamme aromathérapie et lavande c'est la même chose que l'autre. la texture ديالها كيفاش دايره. regarde la crème. oh j'adore ريحتها ça hydrate super bien. انا هذيك كيما قلت لكم كان utiliser في l'hiver ولا ملي كنحس بلو كور ديالي محتاج ليدغاتاسيون
كان يوتيليزي البور ديالهم لافوند وفيها ان بو دو فاني. الوغ ملي كديرها في الاول سا سون با لا فاني مي ابري كتبقى لك واحد الحلاوه ديال لا فاني تري نايس. اي هادي سي اوسي بور avec des huiles essentielles naturelles pour le stress. Quand هادي كيما قلت لكم si vous êtes stressé vous voulez relaxer محتاج واحد السونساسيون ديال السبا لو بان لي بابل اي ديروا شميعه هادي ولا ديروا هاد الكريم سي فريمون ريلاكسون. باغ كونطخ في هاد لي دو كريم الا قلتوا لي لاكيل tu préfères je vais aller avec هادي حيت هادي ترو فورت. هادي ريحتها الا استعملتيها بزاف كضرك في راسك. سي بور سا كنقول لكم اون فوا باغ سيمين ولا اون فوا باغ دو سيمين pour se relaxer vous utilisez this one et that's it. بقاو في البور و avec beurre de karité. هادي شامبان سبراي ديالها اللي قلت لكم سي parmi les meilleurs سبراي اللي تقدروا تيتيليزيهم سكري pour l'été. alors فيها une crème et فيها البور اللي il est épais et aussi هاد لا كريم بريون فيها لا بريونس. regarde الوغ ملي كديروها في لو كور ديالكم كدهنوها في لو كور ديالكم كتبقى تبري. الوغ الا درتوها باغ اكزومبل خرجتو كتشوفوا ديك لا بريونس في لو كور ديالكم ولا سي جوست لو ستيل ديالها كو الشامبان بريون. مي انا كنديرها في الدار الوغ ما كنخرجش بها مي كنشوف داك لو ستيل غلوي اي سا ايدغات بيان وريحتها سي ترو نايس. كما قلت لكم لا كوليكسيون ديال 2020 2021 الشامبان سي ما ميور كوليكسيون اللي سي سور كو شريت لا غام كامله ديالها اي غادي نعاود نشريها الا تقادات لي. لي بوجي الصراحه جربت بزاف ولحت بزاف وما كنتش عارفه لي ريغل ديال لو روتور ديال باران بادي ووركس. داكشي علاش قلت لكم خصني نشرح لكم باش تعرفوا لي ريغل ديالهم. مي غادي نبدا باول بوجي اللي سي ان كود كور وهي اوسي في لا غام ديال اروماثيرابي اللي خرجوها جديده اللي فيها لافوند كما كتشوفوا ديجا ساليتها. سا ريلاكس سي سا سون الخشب و سا سون لافوند مي فريش ريحتها فريش سا ريلاكس اي ما مجهداش. الوغ هادي كنديرها في ما شامبر كوشي افون دو دورمير واحد 30 مينوت. ابري ملي كندخل لا شامبر كوشي كنطفيها كتبقى في لا شامبر كامله الريحه ديالها الي مانيفيك. دوزيام بوجي وهي اوسي في لا غام ديال اروماثيرابي وهي هادي ديال الايكاليبتوس ديجا درت فيها النص. هادي فوقاش كنديرها ملي كندير البان كندير لو بان اي كنشعل هادي بور ريلاكسي كتعطيني واحد ليفي سبا سا ريلاكس وكنحس براسي في السبا حيت ملي كندخل للسبا كنشمو ريحه ليكاليبتوس ريحه لافوند كنشمو بزاف ديال لي زويل اسونسييل. الوغ هادي بحال جامعه دوك الزيوت كاملين وكتعطينا هادي مجهده. الوغ الا فيكم لاليرجي ولا راها فريمون مجهده مي في لو بان ما كتبانش بزاف سا ريلاكس سوبر بيان. الوغ كنصحكم بهادي حتى هي. لا تروازيام بوجي اللي ما كنستغناش عليها كل عام كنشريها الصيف ربيع خريف شتا وهي ليمون ساسون ليمون ساسون الحامض لي بلوتو كناخذها في ليتي على بديت الناموس. ملي كنشعلها في الدار ما كيدخلش ليا الناموس بزاف ما كيقرصنيش اوسي الناموس بزاف اي كتعطيني الريحه ديال لا فريشور ساسون لي فروي عندي في الدار ساسون جو سي با ساسون فريش ساسون جدوديه ساسون نقا سورتو. الوغ هادي سي جوست ليمون مي جو تروف كيك شوز اللي خصها تكون ديما في الدار عندي ميم ملي كنطيب كنطلقها باش كتحيد ليا الريحه. لا كاتريام هي هاد البلو فلانيل ما عندها حتى علاقه بالفلان مي عندها علاقه كما كتشوفوا الباكيجينغ ديالها سيتي سنو لي غون سيتي بور ليفر ديال ليفر واللي كتشم بحال هادي. جاتني لا ميم شوز بارفيوم ديال الرجال. الا كيعجبكم بارفيوم ديال الرجال اللي اسي فور عليكم بهادي ساسون ميلونج ديال الرجال مع ريحه ان بو دو كراميل اي كتعطي واحد الريحه سكري زوينه.
cinquième bougie وهي كاندي ابل. aussi c'est la collection ديال l'hiver ومكتوبه فيها winter candy apple. صراحه لو باكاجينغ ديالها سي جولي لو روج. ديجا استعملتها. الوغ بور لي جون اللي عزيز عليهم لو سكر كاندي وعزيز عليهم التفاح، منين كتشعلوها ساسون الحلوه، ساسون الكاندي. عرفتوا داك الكومات الطوال ديال لي زونفون، سي لا ميم شوز كاندي ديال لي زونفون. اي تا كطفيوها عاد كتبداو تشموا ريحه التفاح. الوغ كتبدا تشموا واحد الريحه خفيفه مي ريحه الكاندي مجهده. الوغ هكا ملي كنشمها ما مجهداش بزاف، ملي كتشعل كتطلق الريحه. اي اخر بوجي ايفيتي سوا عزيز عليكم لا فاني سوا عزيز عليكم الحلاوه، ايفيتي this one غاثر. دابيتون انا كنشري لي بوجي ديال لا فاني، و هادي عجبني لو باكاجينغ ديالها نوار، كانت غادا مع لو تيم ديال لا كويزين ديالي في الدار القديمه، نوار دوري. اي خديتها قلت سا سون مانيفيك، سا سون لا فاني، ما كانتش مجهده. او منين شعلتها عرفتوا داك الفاني محروق، وزيدوا معاه لي بسكوي، وزيدوا معاه لي كاندي، زيدوا معاه عرفتوا داك لا فاني اللي كنديروا في ليكيد ديال الفاني الحر مخلط مع لي كاندي ومع الكانيل مع الكاندي ومع لا فاني. سا سون ترو فور. الحلاوه والكانيل، بقوه الحلاوه والكانيل كتولي ريحتها عرفتي بحال كتاكل بزاف ديال لو سكر، بزاف ديال الحلاوه، كتاكل الفلون، كتاكل الايس كريم، كتشرب عصير وكتضرك معدتك. سي لا ميم شوز ديال هادي ملي كتشعلوها كتشموها. صراحه كنت حطاها في البالكون، نخليها غير ديكوراسيون في البالكون، ما دخلت باش نوريها لكم اي باش نقول لكم ايفيتي ما تشريوهاش. اي فوالا باقا عامره. اختتم لا فيديو باش نقول لكم لا لوا ديال باران بادي ووركس كيفاش. الوغ عندهم تو بو الا شريتي لو برودوي، شريتي الكريم ومشيتي للدار وتلفتي لا فاكتور ديالك وحليتيها وجربتي واستعملتيها 4 حتى 5 المرات، مهم ما تستعملش النص، تستعمل بواحد قد هذا القدر، فعندك الحق انك تمشي تيشونجيها مع اي كريم واحده اخرى. كتقول ليها استعملتها 2 مرات ولا 5 المرات وما عجبتنيش لا تيكستور ديالها ولا ما عجبتنيش الريحه ديالها، كتبدلها مع نابورت كيل كريم. كذلك في الشمع تقدر تحل الشمعه وتستعملها لمده طويله ما توصلش للنص ديالها، وتقدر تمشي ترجعها لهم تقول لهم فوالا بغيت نبدلها ومابقاتش عجباني ريحتها، كيبدلوها لك بسهوله. لا ميم شوز بوغ الباندوش، بوغ لي سبراي، بوغ اي حاجه ما تفوتش النص. عندك الحق انك تبدلها في اي وقت. والا كانت عندك لا فاكتور تقدر ترجع فلوسك الا ما كانتش مستعمله. باغ اكزومبل خديتي لو برودوي وما استعملتيه مره ولا جوج با بلوس، تقدر تمشي ترجع فلوسك الا بغيتي لو رامبورسمون. سينون تا با د فاكتور تقدر تشونجيه وعندك المده ديال 2 يعني تقدر تاخذ باغ اكزومبل هاد لو سبراي وتستعمل النص فيه ويبقى عندك المده 2 ومنين تبغي تبدلو كتمشي عندهم وكيبدلوه لك واش ليهم. alors c'était ça les meilleurs crèmes, les meilleures bougies et les meilleurs gommages pour هاد لا مارك. جيسبر يكون عجبكم لا فيديو، ما طولتش عليكم وشرحت لكم وعرفتوا شنو تشريو بوغ لا بروشين فوا. اي كيما ديما نوبلي با تخليو ليا لي ميور بوجي اللي خديتو من عندهم، لي ميور كريم اوسي اللي خديتو من عندهم، كوم سا نقدر حتى انا نجربهم بوغ لا بروشين فوا. اتهلاو فراسكم. باي باي.